رح نعمل حلقة من لعبة هليكوبتر و لا تنسوا تحطوا لايك وتشتركوا بالقناة. ويلا نبدأ. اللي بعده يلا اشتغل. خلينا اليوم نعمل، أنا أريد هاي هاي، لا ما عندي حق. أوه. okay صاروخ. لا نكبس هني. يلا نبدأ الحرب. يلا لازم نستنى شوي. واه ليكون ينكبسوا اني. روح هاي بتضربني، بتضربني. نروح لكان. تلقم يعني بتعرف تلقون انه رح يكون كتير. شو ده؟ من وين انتو؟ تعرفوا ليه كده؟ شايفين هدول؟ لايك من القناة، ولا تنسوا لكم. لك هدول اني بقوس من بعيد. نمشي لقدام. ارجع يا كريم. اسم اللعبة لا أعرف. الهليكوبتر. فوت فوت فوت. انت رجعتي. هاي رجعت، هاي اجت مرة تاني. كل ما تعرفون عن سوريا لا تعقدون. اني طبعا والله قوية. حرك الصواريخ عشان ما. هذا بسرعة برشاش. ولا وينه خالص؟ ماذا؟ هلا شو يصير؟ شنو يصير؟ باقي اثنين. هاي واحدة جنبي. لا شنو يصير؟ خلاص. ليكم هاي نحن واقفين عليها.